دونك دابا غادي نشوفوا لي كارتين في الكا ديال ان فاريابل كونتيني. دونك كاين 3 كارتين، كاين كا 1 وكاين كا 2 وكاين كا 3. كا 1 كيتسمى البروميي كارتين، كا 2 كتسمى الدوزيام كارتين، كا 3 كتسمى التروازيام كارتين. دونك بروميي ايتاب غادي نشوفوا لا ريلاسيون ديال البروميي كارتيل كا 1. دونك في الكا كونتيني لا ريلاسيون ديال كا 1 هي كا 1 ايكال البورن انفيريور plus l'amplitude AI fois n sur 4 moins ni moins 1 divisé par ni moins ni moins 1. كاين واحد لوكا هنايا كملاحظه، يقدر هاد المقام اللي عندكم لتحت هنايا مباشره تردوه ان اي صغيره. غادي نبين لكم علاش ان اي صغيره. تقدروا هذا كامل تحيدوه وتردوه بلاصتو ان اي صغيره على حسب اختياركم، تخليوه هكا ولا تردوه بلاصتو هذا، غير هذا اللي في المقام. دونك دوزيام ايتاب نشوفوا لا ريلاسيون ديال دوزيام كارتيل كا 2. دونك دوزيام كارتيل كا 2 دائما هو لا ميديان كيساوي لا ميديان كا 2 وكتساوينا البورن انفيريور بلس اي فوا ان سور 2 موان ان اي موان 1 ديفيزي باغ ان اي موان ان اي موان 1. حتى هنا نفس الشيء لتحت، هاد المقام اللي كاين لتحت بجوج بهم هادو نقدروا بلاصتهم ان اي صغيره ايفيكتيف العادي. troisième étape كاين troisième quartile كا 3. كا 3 ايكال بورن انفيريور بلس اي لامبليتود فوا 3 ان سور 4 موان ان اي موان 1 ديفيزي باغ ان اي موان ان اي موان 1. حتى هنايا المقام تقدروا تردوه ان اي صغيره عاديه كتعطيكم في الجدول. غادي نشوفوا ابليكاسيون. دونك عطانا واحد الجدول فيه اكس اي وفيه الان اي، عطاونا كا كونتيني زوج 4. المجال ما بين زوج و 4 عنده ان اي ديالو هي 10، ما بين 4 و 6 ان اي ديالو هي 20، ما بين 6 و 8 ان اي ديالو هي 30، ما بين 8 و 10 ان اي ديالو هي 40، والتوتال عندنا ديال لي زيفيكتيف ولا ليفيكتيف توتال هو 100. الوغ قال كالكولي كا 1 اي كا 2 اي كا 3. اول حاجه انا نشوف لي كارتي مطلوب مني لي كارتي شنو كندير. بروميي ايتاب كندير ليفيكتيف كيميلي، كنحسب ليفيكتيف كيميلي ان اي وكنحدد لومبليتود، كنشوف ان اي وكنحدد لومبليتود. دونك ها الجدول عندي كما راه عطوني اكس اي ان اي، ها هو هنا كوبي كولي، كنزيد زوج خانات ان اي غادي نحتاجها هنايا في هاد المسائل، والا اي غادي نحتاجها هنايا في هذا. دونك مزيان، اول حاجه ان اي كيفاش كنديروا ليفيكتيف كيميلي؟ كنديروا الان اي الاولى الصغيره عاديه هكا، كنتمشى 10 زائد 20 30، 30 زائد 30 60، 60 زائد 40 100. لا صوم ديالها ما كاينش، ديال الافيكتيف كيميلي ما كاينش. ودائما باش نتاكد بان الافيكتيف كيميلي صحيح، خص اخر خانه في الافيكتيف كيميلي تساوي لي ان اي العاديه توتال ليفيكتيف توتال. دابا لومبليتود قلنا كنديرو البورن سوبيريور موان البورن انفيريور. دونك 4 موان 2 ايكال 2، 6 موان 4 ايكال 2، 8 موان 6 2، 10 موان 8 2. لا صوم ما كاينش، ما كنديرولهاش. دونك هادو هما زوج خانات اللي كنحتاجهم في لي كارتي. هادي بروميير ايتاب كنحدو ليفيكتيف كيميلي ولومبليتود. دوزيام ايتاب كنبقاو نحسبو بروميير كارتي، كنبداو بالبروميير كارتي كا 1. دونك اول مرحله il faut déterminer la valeur de 1 sur 4. انا نبغي نحسب البروميير كارتيل كا 1. اول حاجه كنديرها كنحدد القيمه ديال ان على 4، كنحسب ان على 4 ايفيكتيف توتال كنقسم على 4 كنشوف شحال غادي يخرج لي. دوزيام ايتاب il faut rechercher la valeur de n sur 4 ou la première valeur supérieure à 1 sur 4 dans l'effectif كيمين. مرحله ثانيه ما كنحسب انايا الان على 4 شوف شحال كتخرج لي، كنمشي كنقلب على ديك ان على 4 في ليفيكتيف كيمولي في الان اي كبيره في ليفيكتيف كيمولي. الا لقيتها هي كناخذها، ما لقيتهاش هي كندي او لا بروميير فالور سوبيريور ا 1 سور 4، يعني اول قيمه ماشي قرب لي اقرب قيمه، اول قيمه كبيره على ان على 4 دون ليفيكتيف كيمولي. تروازيام ايتاب كنديو لا كلاس ديال هاد لا فالور، لقيت داك مثلا داك ان على 4 القيمه ديالها ولا اول عدد كبير عليها، كنشوف لا كلاس اللي عنده. ثالثا كنبراتيكي عليه لا غولاسيون ديال كا اللي هي البورن انفيريور بلس ا اي فوا 1 سور 4 موان 1 اي موان 1 ديفيزي باغ 1 اي موان 1 اي موان 1. دونك اول حاجه في لوكا ديالنا ابليكاسيون نيميريك اون ان ليفيكتيف توتال، شحال عندنا في ليفيكتيف توتال 100. مزيان، دونك ان على 4 هي 100 على 4. هذه اول مرحله قلنا كندير نحسبوا ان على 4. دونك ان على 4 هي 100 على 4 هي 25. دونك هاد 25 اللي هي ان على 4 فين كنقلب عليها؟ كنقلب عليها في ليفيكتيف كيميلي.
ها ليفيكتيف كيميائي. دوك كنقلب على 25، هذه 10 لا، هذه 30 لا، هذه 60 لا، هذه 100 ما لقيتهاش، ما لقيتهاش. دوك انا ما كنلقاش، كنقلب في راه محصوره. دوك الا لاحظتوا 25 محصوره ما بين 10 و 30، دوك محصوره ما بين 10 و 30. شنو كانت ديالنا؟ قلنا كانت دي اللي كبيره عليها، اول وحده كبيره ماشي اللي صغيره ولا اللي قريبه. الوغ قلنا ان اي ديال 30، هاد الان اي ديال 30 اين كلاس عندها كوريسبون على كلاس اين كلاس، ها هي 30 اين كلاس عندها 4 6. غادي نجي هنا غادي نكتب كوريسبون على كلاس 4 6. الوغ غادي نبراتيكي لا غولاسيون ديالي. دونك كا قلنا كتساوي لنا هي البورن انفيريور، هي البورن انفيريور. شنو هو البورن انفيريور ديال هاد لا كلاس؟ هو 4. شنو زيد؟ زائد ا اي لومبليتود ديال هاد لا كلاس. لومبليتود بطبيعه الحال هو 6 ناقص 4، يعني كنديرو التالي ناقص 6 ناقص 4 هي 2 فوا قال لك 1 سور 4. 1 سور 4 حسبتها شحال خرجت لي؟ 25. هاي ناقص ان اي موان زان، يعني قبل لا كلاس انا اختاريت لا كلاس 4 6. واخا انا اختاريت لا كلاس 4 6، ها هو 4 6. كنشوف لي فيكتيف كيميلي ديال اللي قبله، ها هو لي فيكتيف كيميلي ديال 4 6 اللي اختاريت. كنشوف اللي قبله شنو هو 10. دونك ها هي 10. لتحت شنو عندي؟ ان اي موان ان اي موان زان. ان اي ديال اش؟ ديال هاد لا كلاس اللي اختاريت. دونك ان اي ديال هاد لا كلاس اللي اختاريت، الان اي فيكتيف كيميلي هي 30. ها هي غادي نجي غادي نكتب 30 ناقص ان اي موان زان هي نفسها 10، حيت ان اي موان زان اللي كاينه فوق هي اللي كاينه بحال بحال. كنبقى نحسب، غيتساوي لي 4 زائد 25 زائد 2 فوا 25 ناقص 10 هي 15. 30 ناقص 10 هي 20. دونك إلا حسبناها غيتعطينا 4 زائد 2 في 15 هي 30 على 20. حسبوها لي 4 زائد 30 على 20 5.5. دونك هي 5.5. دونك النتيجة ديال كا هي هاد. طبقت العلاقة تطبيق مباشر، ودائما كنشوف النتيجة ديال كا 5.5 وكنشوف المجال ديالي عندي هو 4 6. إلا لاحظتوا 5.5 كاينة في المجال، إذا عندي صحيح مادام كتخرج لي في المجال ديالي راه عندي صحيح. خص دائما تكون ديك النتيجة اللي تخرج لك ديال لي كارتي ولا ديال لا ميديان ولا ديال لومود تكون محصورة في داك المجال اللي اختاريته 4 6. هاي 5.5 خرجت ما بين 4 و 6. دونك هذا بالنسبة للبروميي كارت. دابا نشوفوا التروازيام ايتاب غادي نحسبوا من بعد المسائل اللي حسبنا كا 1 غادي نحسبوا دابا كا 2 لا دوزيام كارتي. دونك باش نحسب كا 2 اول مرحله il faut déterminer la valeur de 1 sur 2. خصني نحسب القيمه ديال 1 على 2، يعني effectif توتال نقسمو على 2 شحال غادي يخرج لي. دوزيام بارتي il faut rechercher la valeur de 1 sur 2، يعني خصني نقلب في l'effectif cumulé على 1 sur 2 شحال غادي تساوي لي. مثلا انا لقيت 100 على 2 غادي نقلب عليها 100 على 2 هي 50، غنقلب في l'effectif cumulé على 50 و لا بروميير فالور سوبيريور ا 1 سيغ 2. انا لقيت انا على 2 هي 50 وما لقيتهاش عندي في ليفيكتيف كيميل. دونك شنو كندير؟ كناخذ اول عدد كبير على 50 في ليفيكتيف كيميل طبعا اون يوتيليز لور كلاس. هنا كنلقى داك اول عدد ولا ديك 1 سيغ 2 كناخذ لا كلاس ديالها. من بعد كندير براتيك لا غولاسيون. دونك كا 2 ايكال بورن انفيريور بلس لومبليتود فوا بلس، باش ما تديروش البلس قبل الاخر دائما حتى كندير الضرب. هو باش عاقل حتى كندير الضرب عاد كندير البلس. Donc A est fois 1 sur 2 moins 1 et moins 1 divisé par 1i moins 1i moins 1. ونفسها قلنا كادو هي لا ميديان. صافي. دوك غنشوفو التطبيق. دوك حنا عندنا ها هو الجدول ديالنا. دوك عندنا ان توتال شنو هو؟ هي 100. دابا خصني نحسب 100 على 2. ان على 2 هي 100 على 2 شحال تعطيني 50. دوك هاد ال 50 غادي نجي نقلب عليها في ليفيكتيف كيميلي.
دونك كاين 10 30 60 100 ما كايناش 50. دوك انا ما كايناش 50 كنقلب على اول عدد كبير على 50 ولا كنحصرها فين كاينه. دوك هنا عندي محصوره ما بين 30 و 60. 50 راه كاينه ما بين 30 و 60. دوك كنجي هنا غادي نقول له محصوره ما بين 30 و 60. مزيان. هنا كلاس كناخذ ديال الكبير ماشي ديال الصغير. 30 صغير على 50 ولكن 60 كبير على 50. دوك كندي الكبيره ماشي القريبه. دونك ان اي كتساوي 60. كنشوف لا كلاس ديالها. دونك ها هي 60 في ليفيكتيف كيميل. شحال عندها في لا كلاس؟ 6 8. دونك كناخذ لا كلاس ديالها كوريسبون على موداليتي اكس اي ايكال 6 8 حيت ان اي 60 فيكتيف كيميل اللي فيه 60 كاين في لا كلاس 6 8. الوغ غادي ندير التطبيق دابا ديال القاعده. دونك قلنا لا ميديان هي البورن انفيريور. البورن انفيريور عندنا دابا هو 6 زائد لومبليتود 8 ناقص 2 هو 2. لا 8 ناقص 2 هو 8 ناقص 6 هي 2 فوا ان سيغ 2. ان سيغ 2 حسبناها خرجت لنا هي 50 ناقص ان اي موان زا يعني اللي قبل لا كلاس. غنمشي ليفيكتيف كيميلي اللي قبل لا كلاس ديالي. دوك انا لا كلاس ديالي هو هذا اللي فيه 60. ها هو 6 8 اللي اختاريت. كنمشي نشوف اللي قبلو 4 6 المجال اللي قبلو كنشوف شحال عنده في ليفيكتيف كيميلي هو 30. انا خديت لا كلاس ديال 60 ولا بواحد الطريقه اخرى كندير ان سيغ 2 هي 50 ياك ناقص هذا اللي كيكون هنا صغرنا كنحصرها ناقص هذا اللي كيكون من هنا. ها هي طريقه اخرى ناقص 30 مقسومه على من قالك ان اي. هنا ان اي هي انا هي 60. هذا اللي هنا ان اي هي هذا ناقص اللي صغر منها. دوك المره الاولى شنو كندير ان سيغ 2 اللي هي 50 ناقص هذا اللي خرجت لي ان سيغ 2 صغر منه ياك اكبر منه فين راه محصوره كاين ما بين هذا وهذا ياك 50 ديالها محصوره ما بين هذا وهذا. دونك الفوق في البسط كندير ان سيغ 2 اللي حسبتها ناقص هذا اللي راها كبيره عليه يعني ناقص 30 اللي كيكون من هنايا وكنقسم. ولتحت كندير هذا اللي راه هنايا الفوق اللي راه صغيره عليه اللي كاين منا بهذه الجهه ناقص هذا اللي كاين هنايا في ها هي 60 ناقص هذا. دونك المره الاولى كندير هذا ناقص هذا وكنقسم على هذا ناقص هذا. وبالطريقه ديال الجدول قلنا ان سيغ 2 هي 50 حسبناها ها هي ان اي موان زان ان اي موان زان يعني ديال لا كلاس اللي قبله. ها هي لا كلاس انا اختارت 6 8 دونك ان اي موان زان ديال اللي قبله هي 30. ها هي 30 زيد شنو اخر مقسومه على ان اي مقسومه على ان اي. دونك هاد لا كلاس 6 8 اللي اختاريت انايا شحال عنده في الان اي كيميلي ديالو 60. ها 60 ناقص ان اي موان زان المهم راه بحال ناقص ان اي موان زان يعني اللي قبله شنو هي 30. ها هي واضحه. دونك غادي نحسب غادي تعطيني 6 زائد 2 فوا 50 ناقص 30 هي 20 60 ناقص 30 هي 30. دونك غادي تعطيني 6 زائد 2 في 20 هي 40 على 30. دونك حسبوا لي 6 زائد 40 على 30. 6 زائد 40 على 30. لا ما نقدرش نختزلها حيت ما كاينش الضرب كنختزلو غير في الحاله ديال الضرب. حسبوا لي الناتج. دونك عطاتنا 7.33. نفس الشيء خرجت لي كادو هي 7.33. لا كلاس اللي اختاريتها انايا شنو هي 6 8. ها هي 6 8 الو 7.33 راه كاينه ما بين 6 و 8 اذا عندي صحيحه الاخر ديالها.